يا ترى عمرك كنت لوحدك وسمعت صوت بينادي عليك بس مفيش حد حواليك؟ ده لغز حقيقي اسمه الباراكوزيا السمعية. مخك بيعمل خدعة وبيخليك تسمع صوت أو كلمة في أي دوشة عادية. الغريب إن ناس كتير بتتعرض للظاهرة دي وبيقولوا إنها بتبدأ تزيد بعد ما بيمروا بموقف مرعب أو صادم. إيه التفسير؟ هل مخك بيحاول يعيد بناء الواقع بعد الصدمة؟ ولا دي أصوات من مكان تاني إحنا مش فاهمينه؟ لغز بيخض، صح؟ لو سمعت نداء وهمي قبل كده دوس لايك وقولي إيه الكلمة اللي سمعتها.